البنات السلام عليكم. بغيتي يا اختي ترطبي الرجلين ديالك وتكون فيهم واحد الريحة زوينة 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 بزاف، عليك بهاد الكليم ديال افون، شي حاجة اللي هي زوينة زوينة البنات، اقسم بالله العلي العظيم الا زوينة، واحد الريحة رائعة لعنايه البشرة ديال القدمين، شي حاجة اللي هي زوينة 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 بزاف البنات. جربوه وغتشوفوا وان شاء الله غادي تعرفوا بلي انا ما كنكذب عليكم، وانا ما كنبيع ما كنشري انا كنشري، عفوا ما كنبيع ولكن كنشري داكشي اللي بغيت راسي، وحتى الجارات ديالي اللي بغات شي حاجة كنجيبها ليها، وباش ندير توصيل ما كنديرهاش، بغيت غير نشاركو معكم حيت عجبني. المهم هادشي اللي كاين، وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش بالجيم والاشتراك، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.